بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم إخواني المشاهدين. من أجمل الأمور في لينكس هو إمكانية تغيير سطح المكتب أو واجهة سطح المكتب ولا الشكل العام ديال لينكس، لأن على عكس ويندوز الطريقة باش يشتغل ويندوز هي نفسها، ميمكن نغيرو حتى شي حاجة. إلا استطعنا نغيرو فقط الصورة ديال سطح المكتب هذاك هو أقصى ممكن نديروه، ولكن باش نغيرو الطريقة ديال التعامل ديال لينكس ولا الطريقة ديال ليموني مثلا إلى آخره ولا سطح المكتب كامل ما كاينش إمكانية. أما بالنسبة للينكس فهذه الإمكانية متاحة، لأن لينكس تيجي بعدة نكهات وبعدة أشكال مختلفة جدا. هاد الأشكال وهاد النكهات يتسموا لي ديسكتوب انفايرمنت. وهما كتار بزاف. كاين منهم هاد الديسكتوب انفايرمنت اللي مانستالي في هاد السيسيون ديال لينكس اللي تشوفوا خدام به دابا انا، سميتو اكس اف سي اي ديسكتوب. اذا كاين اكس اف سي اي، كاين جنوم، كاين كي دي اي، هادو هما اللي مشهورين بزاف. كاين سينامون، اكسيتيرا. هما اشكال كثيره ونكهات كثيره ديال لينكس، كل وحده بالشكل ديالها والتعامل ديالها، مختلفين بالطريقه ديالهم والاستعمال ديالهم. اش نعني بالديسكتوب انفايرمنت؟ الديسكتوب انفايرمنت هو في الواقع واحد الحزمه ديال البرامج تانستالا دفعه واحده. متى نانستاليو شي واحد من هاد الديسكتوب انفايرمنت، من انستاليو اكس اف سي اي تيتانستالا راسو مع واحد الحزمه ديال البرامج، واحد البرنامج اللي متعلق فقط بسطح المكتب، التعامل ديالو مع لي زيكون ديالو، مع كيفاش هاد الكليك دروات ديالو الى اخره، واش يبانو فيه هاد لي اس بي ولا لي فايل سيستم اللي تنمونتيو مع السيستم ولا لا. كاين عندنا واحد البرنامج اخر اللي متعلق مثلا بهاد الباردوطاش اللي في الاسفل، افيشي لادات الى اخره، البرامج اللي مفتوحين، هاد لي لونشرز اللي تيفتحوا البرامج مثلا هنا الا بغيت نفتح فايرفوكس ولا هاد الموني هادو برامج. كاين من بين البرامج اللي تيجيو عاده مع اي ديسكتوب انفايرمنت هو ما يسمى الفايل مانجر، هو البرنامج المتحكم في لي فيشي ولي دوسي وكيفاش المانجمنت ديالهم. وكاين برامج خفيه ما تتبانش، من بيناتهم ما يسمى بالويندو مانجر، هو اللي متحكم في كل ما يتعلق بهاد لي فونيتر اللي تفتحوا. هاد المساله تندير دابا انا انني نحرك الفونيتر بلا السوري، راه برنامج اللي تيخولني انني ندير هاد المساله هادي. هاد المساله ديال اننا نديرو ريديكسيون ولا نديرو مثلا ماكسيميزي واحد الويندو ولا تفتح بزاف ديال لي ويندو في نفس الوقت، هاد كلهم مسائل تيخولهم واحد البرنامج اخر سميتو، عوض ما يكون ديسكتوب انفايرمنت سميتو ويندو مانجر. هما اصلا كتار بزاف من النوع ديالهم. كاين الويندو مانجر دابا اللي خدام به اكس اف سي اي، كاين الويندو مانجر ديال مثلا جنوم الى اخره. واجمل ما في هاد الويندو مانجر هو ان كاين شي وحدين منهم اللي تانستالو ونروسهم بلا ما يحتاجوا لحزمه البرامج اللي تانستالا مع الديسكتوب انفايرمنت، على حسب الاختيار ديالنا. الا كنا مبغيناش حنا كاع اصلا هاد ليموني اللي تنشوفوه هنا مبغينا نخدموش على السوري، مبغيناش نخدمو كاع بهاد الحزمه الكثيره ديال البرامج اللي ممكن تقل لنا البيسي، نلقى عندنا الامكانيه اننا نختاروا اننا نانستاليو فقط واحد ويندو مانجر ستاند الون راسو وحدو بلا ما يحتاج لشي ديسكتوب انفايرمنت، وهو اللي غنانستالي في هذا الفيديو ان شاء الله، وغنوريكم كيفاش الطريقه ديال الكونفيغوراسيون ديالو والتعامل ديالو. هاد ويندو مانجر سميتو اي 3 ويندو مانجر ولا فقط اي 3. اذا على بركه الله باش ما نطولش عليكم نبدا مباشره في الانستالاسيون ديال اي 3، وغيبان لينا اشنو كيفاش الاستعمال ديالو وشنو هو الجميل فيه والمسائل اللي مزيانه فيه. اذا سودو apt انستال اي 3 فقط. الا اكزيكيتيت هاد لا كوموند غادي تانستال اي 3، ولكن كما قلت لكم لان اي 3 ويندو مانجر هو ويندو مانجر بدون واحد الحزمه ديال البرامج اللي مساعده ليه، غنحتاجو نزيد واحد جوج البرامج خفاف غادي يخدموا معاه، هما اللي غنشوفوا الاستعمال ديالهم فيما بعد. واحد البرنامج سميتو اي 3 بلوكس، وبرنامج اخر سميتو روفي، غنقول لكم كيفاش الاستعمال ديالهم في الوقت ديالهم. اذا كما تشوفوا معايا هنا البرامج بالزربه غيتانستالا خفيف بزاف. اي 3 ويندو مانجر. اذا اي فوالا حنا انستالينا اي 3، حنا مستعدين اننا نخرجوا من السيسيون ديال اكس اف سي اي من ديسكتوب انفايرمنت ولا من سطح المكتب اكس اف سي اي، ونخدموا بسطح المكتب ولا الويندو مانجر اي 3. الا درنا لوغ اوت، الا جينا لهنا كنا ديجا خدامين بالسيسيون اكس اف سي اي وغنخدموا بسيسيون اي 3 مود باس. اي فوالا اول استعمال ديالنا الاي 3
تيطرح لنا هاد السؤالات، يقول لنا بان الفيشي دو كونفيغوراسيون ماشي ما كاينش، واش بغيتي نجينيريو واحد الفيشي دو كونفيغوراسيون بطبيعه الحال حنا محتاجين ليه، ما كاينلاش نكتبوا كلشي من اللحظه الاولى. انتر. كما قلت لكم وين اي 3 ويندو مانجر هو ويندو مانجر تيعتمد كثيرا على الكلافي، لهذا حنا فيما بعد غنحتاجو نديرو ما يسمى بلي موديفاير اللي هو به باش ندير واحد الكومبينيزون ديال الكلافي. مثلا ويندوز انتر اشنو دير، ويندوز حرف او اش غيدير، ويندوز ا اش غيدير، ويندوز اس ولا ويندوز الت شيفت الى اخره. كما تشوفوا تنقول ويندوز بزاف لان عندنا الامكانيه ان نعتبر الموديفاير هو البوطون ديال ويندوز اللي في الكلافي ديالنا، ولا البوطون الت. نفضلوا ويندوز باش نخليو الت لحاجه اخرى. انتر. اي فوالا هذا هو الديسكتوب ولا الويندو مانجر اي 3 خدام. السيستم ديال اي 3 خدامه وما كاين حتى شي حاجه مثلا ما انستالينا والو مع هذا الديسكتوب كما قلت لكم، لانه محتاج لواحد الحزمه ديال البرامج معاه. ولكن اللي نعرفوا هو ان في اللحظه الاولى الكونفيغوراسيون ديالو تتخول لنا اننا الا درنا ويندوز انتر غيتفتح التيرمينال من طبيعه الحال. البوابه فتحت على مصراعي هذا اي حاجه بغينا نديرو الا عندنا التيرمينال قادر نفتحوه. كما تشوفوا هكا تيخدم ويندو مانجر اي 3. نقدر نفتح بزاف ديال التيرمينال. ويندوز تنظن شيفت كي هو اللي تدير ويندوز شيفت هي اللي تترميني واحد الويندو. ممكن نبدلو هادشي من بعد. اذا هو هذا ويندوز انتر. الا درت ويندوز في غيتفتح واحد الويندو هنا الاسفل. الا جيت لهنا وفتحت مثلا تونر فايل مانجر هو هذا كما تشوفوا. الا درت ويندوز شيفت لهاد الجهه هو يجي لهاد الجهه، يجي لهاد الجهه لهنا كما بغيت. هذا هو الويندو مانجر اي 3 ويندو مانجر. بطبيعه الحال في المرحله الاولى مازال ما مكونفيغوريش فيه بزاف ديال المسائل ناقصين. مازال ما عندناش شي تصويره زوينه في الديسكتوب ديالنا. مازال ما عندناش هنا هاد البار هذه تقاد للفوق تولي شي بشكل زوين، تولي بان الكتابه ديالها ولا تكتب الفوق الى اخره. اذا على بركه الله نبداو في هاد الكونفيغوراسيون ديال اي 3 ويندو مانجر. اذا اول حاجه غنقوموا بها هي ان نكونفيغوريو اي 3 بلوكس ولا هاد لا بار دوطاج اللي كاينه في الاسفل. نبدلو شويه من الشكل ديالها ونبدلو مثلا لا بوزيسيون ديالها نردوها الفوق باش تكون افضل بكثير. اذا ويندوز تي ندير شويه زوم سي تي دوت كونفيغ اي 3 ls. غتشوفوا بان عندنا فيشي دو كونفيغوراسيون ديالنا ديال اي 3 هو هذا vim config. اذا اول من بين المسائل اللي نقدروا نلاحظوا هنا هو ان عندنا هاد لا كوموند الاولانيه سيت مود هو مود 4. الموديفيكاتور ديالنا ولا الموديفاير كما تسميه هو مود 4. مود 4 هي البوطون ويندوز. مود 1 هو البوطون الت. هنا الفونت غنقدروا نحتاجوا هاد المساله هذه نشوفوها من بعد. اللي نقدروا نشوفوه هو ان عندنا الموديفاير مثلا كما تشوفوا باش نبغيو نفتحوا تيرمينال تنديروا مود بلاس ريتورن هو سميتو البوطون ويندوز بلس البوطون انتر تي اكزيكيتي لنا اي 3 سنسيبل تيرمينال. بحال الا بغا يقول لنا التيرمينال ديجا بار ديفو انستالي بلا ما يسميه. اما الا بغينا نسميه نقدروا نكتبوا باين ثيم دولار مود مثلا بلس تي ويندوز بلس تي وتفتح لنا اكزيك اكس اف سي اي 4 تيرمينال كما سميتو. على حسب البيسي ديالنا ممكن نكونوا مانستالين شي تيرمينال اخر ايميليتور من غير هذا. اللي تلاحظوا هو ان عندنا باش نتيرمينيو داك الويندو اللي حنا فاتحين سميت هي مود بلاس شيفت بلاس ا. هي لا كوموند كيل طويله بزاف. نقدروا نديروا واحد الكوموند سهله باين سيم عوض نديرو دولار مود اللي هو كما سميناه من قبل مود 4 هو البوطون ويندوز. نقدر ندير مود واحد. مود واحد كما قلت لكم هو الت بلاس اكس. نعتبروا بان الت اكس هي كيل سهل علينا الحساب. كما بغينا نسدو على شي ويندو نديرو الت اكس. هنا بزاف ديال لي كوموند كما تشوفوا ديجا بار ديفو في الكونفيغوراسيون ديالنا هادوها سبليت في سبليت اش. سبليت الا درت ويندوز اش ودرت ويندوز تي هو دار سبليت فيرتيكالمون. اذا درت ويندوز في هو يتفتح بهذه الطريقه اخرى اوريزونتالمون. فيرتيكالمون اوريزونتالمون بالنسبه لهم هما في الديسبلاي ديالنا. الا درت عاوتاني ويندوز اش غيتفتح بهذه الطريقه فيرتيكالمون. ويندوز في يتفتح فيرتيكالمون الى اخره. اذا
نسجل هاد لي فارياسيون اللي درت، هاد لي موديفيكاسيون. من بين المسائل اللي نقدروا نلاحظوا هو ان كيفاش نعاودوا نديروا لو ريلود ديال اي 3 باش يقرا هاد لي كونفيغوراسيون اللي بحال درنا. هما هادو مود شيفت ار، ويندوز شيفت ار هي ريستارت، يعاود ريديماري لينا اي 3. ويندوز شيفت ار فوالا هو دابا دار ريستارت باش نعرفوا واش بصح نيت. الا درت الت اكس فوالا ها هي الت اكس غتيرميني هاد الويندو، الت اكس الى اخره، ها مسدين عليهم كاملين. الا درت الت ولا ويندوز تي ها هو تيرمينال تفتح مزيان. اذا ها هي موديفيكاسيون اللي درنا في اي 3. هنا اللي قلت لكم غنبداو به بالاول هو الى رجعنا للاسفل كاع ديال فيش الكونفيغوراسيون ديالنا غنلقاو هاد لابارتي اللي كتتكلم على لابار ولا لابار دي تاش كيما تيسميوها. اول حاجه نقدروا نبدلوا البوزيسيون ديالها، بوزيشن توب ولا بوتوم، هي بار ديفو راها بوتوم، رايت ولا ليفت تنظن كاين حتى هي امكانيه ديالهم. حنا نديرو بوزيشن هي توب. وإلا شفتوا بان كاين عندنا هاد الاكزامبل ديال فونت، اذا فونت هي مونو سبيس نعتبرو نزيد فيه دو بولد تكون الخط غليظ شويه، ونديرو مثلا 14 هكا. ويندوز شيفت ار كيما تشوفوا ها هو اي 3 بلو لا بار ولات الفوق. باقي عندنا هاد ليرور هادي لان مازال ما عرفناش لا كوموند اللي اكزيكيتات من عندنا هنا هو هذا اي 3 ستاتس. بروغرام ما انستاليش اصلا، حنا البروغرام اللي انستالينا كيما خلتو في البحر انستاليت اي 3، انستاليت اي 3 بلوكس. درت ويندوز شيفت ار ها هو ولات عندنا دابا هاد لا بار دوطاش الفوق مقاده. اول حاجه اللي نقدر نساعدكم بها باش تموديفيو هذا لي بلوك اللي كاين هنا اللي باش تعرفوا من تيجيو من هذا الفيشي هذا ls/etc/config i3 blocks config i3blocks.com. وهذا الفيشي هاد الكونفيغوراسيون فاش تيكزيكيتا i3 blocks تيقرا هاد الفيشي ديال السيستم اللي هو اللي تانستالا معاه. باش دائما حنا كنفضلوا اننا ما نموديفيوش هاد لي فيشي اللي هما تيبقاو ديما دو سكور. الا غلطنا وسيبريمينا ولا شي حاجه تيبقى هذا بار ديفو. الا درت ليه سي بي /etc/i3 blocks لهنا انا هو اللي كاين عندنا هنا، ونجي ندير vim i3 blocks كما تشوفوها هو فيشي دي كونفيغوراسيون ديال i3 blocks. بزاف ديال لي كوموند فيه، بزاف اللي تيتسموا لي بلوك ديال الميموري، بلوك ديال ديسك سبيس مثلا هادي اللي مكتوبه هنا الفوق، بلوك ديال الانترفاس ديال الانترنت، بلوك ديال الباندويث الى اخره، بلوك ديال لادات. باش نبدل شويه في هاد لادات هادي باش نشوفوا واش بان الموديفيكاسيون ديالنا كاينين. نقدر نزيد كولور كترسوا ندير ريد مثلا نشوف واش غادي تصدق. اذا رجعت vim config i3 blocks عوض ما يقرا داك الفيشي ديال اللي كاين في لا بارتي اكس سي نقول ليه تيري سي يقرا الفيشي كونفيغوراسيون دوت ولا /config /i3 blocks.conf. فوالا ويندوز شيفت ار. اذا ها هي تبدل اللون ولكن ماشي هو ريد، ما عرفتش شنو الاشكال. المهم هي اشاره فكره لكم، يمكن لكم تقلبوا في الانترنت على الفيشي على كيفاش نكونفيغريو i3 بلوكس. نقدروا نحيدوا واحد البلوك ونزيدوه. الا درت vim i3 blocks نحيد مثلا هاد البارتي هذا كما تشوفوا هنا كاين واحد منهم اللي بالاخضر. نقلب على كولور اذا تيقرا الكولور بالهيكزاديسيمال ماشي بالسميه ديالهم. شكون هو ريد RGB. دونك غندير هيكزاديسيمال على الناس اللي يشوفوا هادشي في المواقع راه تيكون FF0000 F
اف ار جي بي، جوج ارقام ديال ار، جوج ارقام ديال جرين، وجوج ارقام ديال بلو، نقدروا نخلطوا بيناتهم. الا درت هذا الشكل ندير شيفت ار هو بالاحمر الى اخره. اذا ها هي مساله فتناها ديال اي تري بلوكس، ما كاينلاش نكثر هنا. اللي تقدروا تلاحظوا بانه اي تري راه فيه ما يسمى بلي ورك سبيس. هو ورك سبيس رقم 3، ورك سبيس رقم 4، ورك سبيس رقم 1 اللي ديجا كنا خدامين فيه. تدير ويندوز والرقم ديال الكلافي اللي كاينه في الكلافي تيكون فوق قبل لي اف من 1 حتى 10 اللي بغينا باش نشوفوهم. فيم اي تري config. الى خدينا ها هما باين سين مود بليس امبرساند اللي في حدا الرقم 1 تيمشيو ورك سبيس 1. هذه كيما تيتسموا دوك لي بوطون تيتسموا بسمياتهم. كووت دابل هو 3، ابوستروفي هو 4، بارنت ليفت القوس ديال اليسار الى اخره تسموا بسمياتهم. ولا تسموا بحال لي بوطون العاديين تسموا بالحرف ديالهم كيما شفتوني قبيله درت اكس واي ار بي اكسيتيرا. اذا انتهينا من الكونفيغوراسيون ديال اي تري بلوكس. من بعد غادي نشوفوا شي حوايج اخرين اللي يجعلوا هنا الديسكتوب انفايرمنت شويه افضل بكثير كما تشوفوا. غنزيدوا نجددوا فيه. اذا اول مساله اللي غنقدروا نقوموا بها هو اننا نغيروا شويه من هذا اي تري. كما تشوفوا بمجرد مثلا نبغيو نفتحوا واحد الوينداو ولا تنبغيو نسدوه تيكون واحد شويه ديال ما عرفت كيفاش نوصفوا. هاد الشيء اللي تيبان ديال الجرافيك تنظن غيكون يبان في الفيديو. المساله اللي داير هاد الشيء هذا هو اننا ما درناش ليكزيكسيون ديال واحد الكومبوزيتور. هو اللي تهتم بهاد المساله ديال الالوان ترانسبارنسي ديال اللي سميتو الظلال ديال لي وينداو اللي تفتحوا الى اخره. بالمناسبه راه كما شفتوا راه كاينه كوموند باش نديروا الفلاوتين مود ديال في اي تري. راه ما كاينش بالضروره دوك المود الاولاني اللي تيكونوا فيه هاد سميتو لي وينداو اللي هما في جي واحد حدا الاخر. نقدروا نديروهم بجوجهم فلاوتين واحد حدا الاخر كما تشوفوا هنا. اذا نرجع كما قلت لكم كنت نتكلم على الكومبوزيتور. فالسيسيون ديال اي تري بار ديفو فاش بحال تانستالات يكون عندها الكومبوزيتور ديالها وهو اللي غنستعملو. ما كاينش نعاودو نانستالي بشي واحد اخر. هذا الكومبوزيتور سميتو كومبتون راه انستالي هو هذا. اذا باش يبان لنا الموديفيكاسيون اللي نقدروا نقوموا بها ولا كيفاش نيكزيكيتيو، انا وجدت واحد الفيشي دو كونفيغوراسيون ديالو سي دي ديسكتوب او واحد فيشي دو كونفيغوراسيون ديال كومبتون. البرنامج تاع اللي انستاليت من بعد روفي غنوصل ليه فيما بعد. اذا كومبتون دوت كونف اول حاجه غنكوبي هاد الفيشي دو كونفيغوراسيون البلاصه اللي ساهله نبقى نستعمل فيها كلشي. سي بي كومبتون دوت كونف مره اخرى دوت config اي تري et voilà cd دوت config اي تري. ها هو فيشي الكونفيغوراسيون ديال كومبتون باش يبان لنا شنو التغييرات اللي نقدروا نقوموا بهم. الا فتحنا هاد الفيشي دو كونفيغوراسيون عندنا الباك اند اللي غادي تستعمل من اجل الراندرين ديال الويندو هو جي ال اكس ولا اكس راندر على حساب. عندنا بزاف ديال لي كونفيغوراسيون بغيت نتكلم تشوفوا لي تكلم على لي شادو هو الظلال ولا الظل ديال واحد الويندو. لي بروغرام اللي يقدر يلغي من ديك المساله ديال الظلال هما هادو مثلا فايرفوكس كونكي الى اخره. انا اللي غادي نجي نتكلم عليه حاجه وحده هو كيفاش نربط التيرمينال ترانسبارون. هذا هو اللي تيهمني في هذه المرحله. كيف غندير هذه المساله هي الشكل التالي. غندير opacity rule تساوي بهذا الشكل مثلا 50% ديال الترانسبارنسي كلاس تيري جي ايكوال اي كلاس اي نوع ديال الويندو من نوع مثلا XFCE4 تيرمينال فوالا. بهاد الاوباسيتي رول هاد الشويه اللي كتب دابا هنا
غادي يولي ملي غنكزيكيتيو كامبتون غادي يعطي واحد القاعده ان كاع لي ويندو اللي ديال التيب XFCE4 تيرمينال غادي يكونوا عندهم الشادوين ولا غادي يبانوا بواحد الطريقه اللي هي ترانسبارونت. نشوف واش بصح هادشي غادي يوقع. نكزيكيتيو كامبتون ما انستاليش تنظن كومبيز كومبوزيتور ديال اي 3 ديال الاكس اف سي هو كومبيز. غنشوف الا ما كانش انستاليو داش كونفيغ كامبتون دوت كوم command كامبتون فوالا sudo apt install كامبتون. دا الكومبوزيتور اللي كان خدام بار ديفو هو كومبيز. هنا غنستاليو كامبتون تا هو كومبوزيتور خفيف اي فوالا اكزيكيتيو هادي اي فوالا ها هو ولا دابا تيرمينال ترانسبارون. اي تيرمينال اخر ترانسبارون راه ما تيبانش لينا ترانسبارنسي بطريقه مزيانه لان باقي لحد الساعه الديسكتوب ديالنا ولا سطح المكتب ما فيهش حتى شي تصويره. داكشي علاش ما بانش لينا هاد المساله ديال الترانسبارنسي، ولكن غادي نصلحوا هاد المساله من بعد. اذا الاتهام هو ان الكومبوزيتور ديالنا كاين. دابا السؤال هو كيفاش نوليو نيكزيكيتيو هاد الكومبوزيتور الديماراج ديال اي 3 هو هاد المساله هادي vim config. اذا من حقنا اننا نيكزيكيتيو اي بروغرام مع اي 3 في البدايه عن طريق هاد لي كوموند هادو exec بكل بساطه داش نو ستارت اب اي دي. هاد الكوموند هادي نو ستارت اب اي دي فقط باش ملي بحال تيكزيكيتا البروغرام ما تبانش لا السوري ديك فيها داك الرمز ديال الوقت ديال الساعه بانه تيتعطل حيلا معطل هكا تيخدم اي 3. هما تينصدقوا الا شفتوا في الدوكيومونطاسيون ديالهم وتيقولوا على واحد الشرح على هاد المساله هادي. والاكزيكيسيون ديالنا هو كامبتون. نقدروا نديروا مثلا exec داش نو ستارت اب اي دي مثلا فايرفوكس اكسيتيرا. كنقولوا بان بمجرد ما يتيكزيكيتا اي 3 يتيكزيكيتا فايرفوكس. غنزيدكم واحد المعلومه اخرى هو اننا يمكن لنا نيكزيكيتيو واحد البروغرام معين في واحد الورك سبيس معينه. مثلا الا بغينا كل مره نيكزيكيتيو فايرفوكس مثلا في واحد الورك سبيس جوج، ولا بغينا كاع فين بغينا نفتحوا شي فيشي بي دي اف يفتح في ورك سبيس 3 الى اخره، ولا فين فتحنا شي فيشي ايماج يفتح في واحد الورك سبيس اخرى، ولا شي فيشي فيديو الى اخره. هذه الامكانيه عندنا نقوم بها اذا عن طريق هذه الكوموند التاليه. مثلا غنديروا assign class equals firefox workspace جوج. هاد لا لين تقول لنا بان فين ما بغينا نيكزيكيتيو شي فونيتر دو تيب فايرفوكس شي ويندو دو تيب فايرفوكس تفتح في ورك سبيس رقم جوج. من بعد دابا السؤال هو هاد لي تيب هادو هاد لي كلاس هادو راه ماشي كنجيبوهم ديريكت، ماشي يمكن دائما نكتبوا اب ماجيسكيل فايرفوكس ولا شي حاجه وغتخدم. البروغرام تيساعدنا باش نعرفوا لي كلاس ديال كل بروغرام هو الشكل التالي. هو هذا سميتو اكسبروب تنظن بار ديفو في بزاف ديال لي ديستريبيسيون تيكون انستالي. الا درت اكزيكيتيت فايرفوكس كون بروغرام هو غيتيكزيكيتا عندنا هنا، ونعاود نفتح نحيد هذا الويندو هذا نديه مثلا ورك سبيس 8. كما تشوفوا ويندوز شيفت والرقم كيحاولنا نحولوا واحد الويندو من واحد الورك سبيس لورك سبيس اخرى. مثلا هذا دينا الورك سبيس 10. الا فتحت تيرمينال اخر ودرت اكسبروب هذا هو البروغرام اللي بغيت نتكلم لكم عليه. هذا الويندو هذا سميتو اكسبروب هو اللي تيعطينا النوع ديال ديال الفونيتر اللي حنا تبغينا نتكلموا عليها. هو عطانا واحد السهم هذا. الا جيت كليكيت هنا على الويندو كيعطينا هاد المعلومات هادو ويندو كلاس سترينغ نافيغاتور او لا فايرفوكس. ناخذ هاد فايرفوكس هذه هاد السميه هي اللي غنكونوا نستعملوه في شي كونفيغوراسيون ديالنا ديال اي 3. كل بروغرام عنده واحد السميه خاصه به، واحد سترينغ واحد شين دو كاركتير ديال السميه ديالو. انا عطيتكم اكزامبل فايرفوكس هو اللي فتحت انا هنا على حسب اي ويندو اخر.
مثلا الا بغيت نفتح تونر فايل مانجر، نسد على فايرفوكس نفتح تونر فايل مانجر، وهذا مرة أخرى غنحيد من حدايا هاد الويندو هذا، نديه الويندو ولا ورك سبيس 4 ونفتح تيرمينال آخر، ندير اكسبورت نكليكي على تونر فايل مانجر. غادي نجيو للكلاس سميتها تونر ماجيسكيل حتى هي، نقدروا حتى هي دابا كيما شفتوا كاع هاد لي بروغرام اللي اكزيكيتيو في نفس الفونيتر اللي انا فيها. الا درت هاد لا كوموند هادي مرة أخرى وكلاس ماشي فايرفوكس وإنما تونر، نمشي للورك سبيس 3 مثلا الى اخره على حسب داكشي اللي بغينا. نقدروا نديروا بجوج في نفس الوقت بواحد هذا الشكل هذا، ندير بار وندير ثونار. الى بغيت بجوجهم يكونوا يتفتحوا في ورك سبيس جوج. اذا بطبيعه الحال من بعد يمكن لكم تنظموا هذا الفيشي دو كونفيغوراسيون ما يكونش مخلط هكا، ديروا لي بروغرام اللي تيكزيكيتو في الديماراج في واحد البارتي وحدها وهاد لي زاساينمون في واحد البارتي اخرى الى اخره. اذا غادي نسجلوا هاد الشيء هذا ونخرجوا. كاين عندي واحد الشونجمون غنديرو هنا، هو ان كومبتون اللي غنكزيكيتيوه ما عرفتش يعقد فيشي دو كونفيغوراسيون كومبتون فين كاين الا الا عطيناه الباث كامل. غنديرو home /config /i3 فوالا. نخرجوا من هادشي ويندوز شيفت او غديروا ديماري لينا، غنديروا اكزيت نخرجوا من i3 ونعاودوا ندخلوا مود باس ديالنا. اي فوالا كما تشوفوا هاد اللون اللي كاين هنا تيبين بان الكومبوزيتور ديالنا خدام، ولا دابا عندنا التيرمينال فيه ديك لا ترانسبارنسي اللي درنا. وتنظن حتى داك الاشكال ديال فتح ويندو وتيبان داك المشكل ديال الجرافيك اللي كان تيبان ما بقاش كاين. مثلا نبغيو نفتحوا واحد الويندو ولا نبغيو نسدوه، علاش؟ لان دابا الكومبوزيتور خدام. ثاني حاجه هو ان فايرفوكس في الديمارا عندنا في الورك سبيس جوج اللي كيما اختارينا. اذا هادو كلهم مسائل مزيانه قاديناهم. بقى لينا جوج حوايج غنزيدوهم باش ما نطولش عليكم الفيديو، ونتمنى انه ما يكونش طويل في الاخير. كما شفتوا مثلا بغينا اكزيكيتي بروغرام تنكزيكيتيه من التيرمينال وهذا مشكل. مثلا الا بغيت نفتح فايرفوكس من التيرمينال فين فتحته ما بغيناش نكونوا هكا، بغينا واحد اللونشر هو اللي يكون اكزيكيتي لنا لي بروغرام. ثاني حاجه بغيت نقاد شي شويه في هذا الديسكتوب ديالنا، هو انني ندير واحد البروغرام اللي يكون يقاد واحد التصويره ديال الباك جراوند ديالنا. غنبدا بهذه المساله هي الاولى. البروغرام ديالنا اللي غيدير لنا هذه العمليه سميتو فيه بروغرام زوين ساهل، في نفس الوقت هو ايماج فيور تيافيشي لي زيماج وفي نفس الوقت تيدير الباك جراوندين. اذا غندير سودو apt install فيه is already in the newest version. ما عقلتوش بغيت انستاليتو هنا ولا ما كانش انستالي. اذا هو هذا. كيفاش غنديروا هذه المساله هذه؟ الا درت دي pictures ns فوالا هي عندي واحد التصويره موجده. الا درت فيه داش بي جي تيري فيلم يمكن لكم تشوفوا هادشي في المان بيج ديالو home /pictures /pic. نقص شويه من الزوم. .jpg اي فوالا كيما تشوفوا هي كوموند تاكزيكيتا وتجعل لنا واحد التصويره في الباك جراوند. غنكوبيو هاد لا كوموند هادي يمكن نشوفوا الباك جراوند هنا في ورك سبيس 8 الورك سبيس 2. اذا كما تشوفوا هو الويندو ديالنا ولا الديسكتوب ديالنا بدا يتقاد شويه ولا شكل زوين فيه. نرجع للفيشي الكونفيغوراسيون ديالي. غنبغي هاد لا كوموند هادي تكون تيكزيكيتا في الديماراج بيم /config i3 config. اذا في ليكزيكسيون غنقولوا exec -- no startup
اي دي لا كوموند ديالنا فيه داش بي جي فيل بي سلاش بيكتشر سلاش. كما تشوفوا بهاد الكوموند هادي يمكن لينا نديرو واحد الفيشي واحد الصوره ديال في سطح المكتب ديالنا، الى غندير واحد اللين الى كليكيتو هنا في الفوق ديال في هذا الفيديو هذا اللين لواحد الفيديو اخر قبل على كيفاش ممكن حنا نطوروا هذه المساله هذه، اننا نديرو مثلا ماشي بالضروره تكون تصويره وحده فيجي ديال لي ورك سبيس، نقدروا نختاروا كل ورك سبيس يكون عندها واحد التصويره خاصه بها. غتشوفوا واحد كيفاش نديروا هذه المساله في واحد الفيديو اخر غنشير ليه في هذا الفيديو ديالي هنا. اذا غادي نخرج من هذا الشيء هذا نسجلو ميزاجور، ما غيرناش شي حاجه. اذا درت اكزيت نفتح تيرمينال الاخر، اذا هما لي تيرمينال ديالنا تيتفتحوا بشكل جميل. بقات لينا اخر حاجه نتكلموا عليها هو هادوك هو البروغرام لونشر. كما تشوفوا باش نبغي نيكزيكيتي شي بروغرام تنضطر نكتب في التيرمينال مثلا فايرفوكس باش نفتح فايرفوكس، ما هذه مساله ماشي براتيك. اذا الحاجه اللي مازال ما تكلمتش عليها هو هذاك البروغرام لونشر اللي انستايت في الاول مع اي 3 هو اللي سميتو روفي. اللي درت هاد لا كوموند هادي روفو تيري شاو كومبي هاو. اذا دابا كما تشوفوا تيعطينا لا ليست ديال لي ويندو ديالنا. مثلا هو فايرفوكس كاين في الورك سبيس جوج، هو في نفس الوقت اللونشر هذا البروغرام وفي نفس الوقت النافيغاتور يمكن نمشيو به. مثلا الا درت ان انتر هو غيديني الفايرفوكس، الا درت مره اخرى رجعت لا كوموند اكزيكيتي مثلا بغيت نفتح تونر فايل مانجر هو غيفتح في تونر فايل مانجر غيفتح نفس الورك سبيس اللي كاين فيها فايرفوكس. مثلا نردو بهذا الشكل، اذا هو هذا. اذا هو هذه لا كوموند من اجل اننا نجدو حتى هو الشكل ديالو يكون شويه زوين غادي نزيدو هاد لا كوموند هذه حتى هي في الفيشي دو كونفيغوراسيون ديالنا اي 3، وفي نفس الوقت غادي نزيد نموديفي شويه في التيم ديال هذا البروغرام روفي. داكشي اللي غتشوفوا الا درت سيت دي ديسكتوب الاس كاين واحد الدوسي ديال روفي انا غنكوبيه ديريكتومون سي بي روفي الفيشي دو كونفيغوراسيون ديالنا ولا الدوسي ديال الكونفيغوراسيون اي فوالا. وميتين لا يفرق مابقاش مبغاش يكوبي لنا، دونك خاصنا نكريو هاد الدوسي هذا مكادير دوت كونفيغ سلاش روفي ونكوبيو هاد لي فيشي دي كونفيغوراسيون اللي فيه سيت دي روفي الناس. كاين في جوج لي فيشي كونفيغوراسيون، كاين فيشي ديال التيم سميتو مونوكاي بوين راسي وهاد الفيشي ديال الكونفيغوراسيون ديال روفي تديرو تشوفوهم اشنو فيهم. غادي ندخل فيهم في التفاصيل لان انا تنظن الفيديو طوال بزاف. سي بي config home slash dot config slash rofi cp monokai et voilà. غنجي دابا vim dot config slash i3 slash config نجيو لهنا ونقولو عوض مثلا ويندوز تي اكس اكس تي اي تيرمينال غنديرو هاد لا كوموند هادي ويندوز بلاس اكس مثلا ديال ليكزيكسيون ديال روف. نشوف واش غادي يخدم. ويندوز اكس اي فوالا ها هو التيم ديالنا خدام. ويندوز اكس غيعطينا هاد المونيو هذا بلي بروغرام الا درت فيها السي غيتفتح فيها السي. ويندوز اكس موني فيه التيم اللي هو كحل بهاد الطريقه زوينه، فيه لي بروغرام كاملين تيرمينال الى اخره، النافيغاسيون بالكلافي كاع المسائل كلها، فيه ريشيرش الا درت تيرمينال فوالا اكس اف سي اي تيرمينال هو اكزيكيت. اذا كما تشوفوا بهذه الطريقه غادي يكون
كملنا الكونفيغوراسيون ديال اي 3. ولا عندنا واحد يمكن نسميوه سطح مكتب اللي هو جميل جدا ورائع. الاغلبيه ديال لي كوموند ديال تيداروا بالتيرمينال. كاين كثير بزاف ما يتقال فيه، كثير ما يمكن لكم تقلبوا في دوطخ فيديو بالنسبه لي فوروم ولا المانيير ديال الكونفيغوراسيون ديالهم باش تزيدوا دي كونفيغوراسيون ديال اي 3 ويندو مانجر، بالاخص مثلا مع روفي ومع دوطخ بروغرام. مثلا لي بروغرام اللي كيعتمدوا باش مثلا الا بغيتو تحولوا الخدمه ديالكم كلها تكون تيرمينال، كاين لي فايل مانجر دابا باقيين حتى الساعه اللي درنا ويندوز اكس سونار فايل مانجر هو هذا. كاين لي فايل مانجر اللي اصلا حتى هما تيرمينال تيخدموا لا هذاك سونار فايل مانجر ديال ويندوز اكس سونار فايل مانجر هو هذا. كاين كما قلت لكم كاين لي فايل مانجر اللي هما بازي على التيرمينال على كوموند لاين ايتترا. اذا ما نطولش عليكم الفيديو، شكرا على المشاهده. ان شاء الله غادي ندير ان شاء الله مع الفيديو مع الديسكريبسيون ديالو كاع هاد لي فيشي دو كونفيغوراسيون اللي تكلمت عليهم باش يكونوا ساهلين لكم تستعملوهم. والى اللقاء ان شاء الله مع فيديو اخر ومع كونفيغوراسيون اخرى ديال لينكس.